وركبنا الخنيفرة، هاو شدينا الكار لطنجة. الصباح في طنجة، وندوز تما شي 8 ايام باش كنقلب على الخدمة، ما كايناش. حنا في 4 دراري، شي 6000، شي 10000، شي 12000، شي 12 يوم باش كندور تما. تما بقى ريال حد، شي واحد، حتى واحد ما بقى عندوش ريال. اش درنا؟ كنجي عند مول الكار وكنقول له يا سي محمد واش جلسون، والله فرقنا بعدا، درنا جوج وجوج، فرقنا في تفرقتوا ماشي جوج كاملين؟ فرقنا في الكرات جوج وجوج. مشيت عند واحد الكريسون، جلسوا اخويا، شنو كاينه شنو كاينه شنو كاين، الله ما عندنا حتى ريال، غادي ترجعنا للخنفره. قال لك بلاتي شو نص ساعة غادي نمشي نخرج ورجع. قلت واخا. انا خرجت قدامه وجا هذاك صحابو على عنده. صحابك؟ وجاو لعندو جلسوا، السي محمد شنو كاين شنو كاين، وكنشوف فيهم قلت ولا حول ولا قوة إلا بالله، محرجة وجوج، هانتوما عاود في جوج، اش غادي ندير لكم دابا؟ قلت واخا تنسالي وترجعوا نشوف. انا مشيت انا وصاحبي وجاو هذاك الدراري مورانا، تلاقيت معاهم، قلت له شنو كاين؟ قلت اش قال لي واحد، اش قال لي واحد الكريسون، فين هو؟ قالت لي الله الله الله، هذاك الكريسون والله هضرت معاه من الاول صاحب، سير شوفوا شي واحد اخر. قال لك واش تمشوا نتوما نبقى حنا هنا ولا؟ وبغيت كان نخرج وجينا عندهم في 4، جوج ناس من هنا جوج ناس من هنا. قال لك اش الدراري، شنو كاين؟ راه قلت له رجع باش باغي نقلع ورجع، وقلت له هذاك الاخر الله، قلت له رجع. واش غادي ندير دابا؟ الله ولا عاونا داك فجا، اطلع ولا داك فجا، ليه جا باش ورجع لكم؟ وداكم ب4. ودانا في 4. بارك الله. وما عمري خرجت مع هذاك العام. صافي. من ذاك العام وانت هنايا؟ هذاك العام انا في البلاد اللي جات. شنو كنتي كدير من ذاك العام؟ ها؟ من ذاك العام واش شنو كدير؟ صافي، وكان سرح وكان حر ونعس في الدار ديالي. صافي، ما كان سافر، ما كان قلب في الشركة. صافي. انت دابا شكون اللي مزيان لك هنايا في البادية ولا في المدينة؟ لا لا لا، البلاد ديالي اللي مزيانين. يعني واخا نعطيوك اللي عطيناك ما ترجعش للبلاد. ما غاديش. ما تمشيش للمدينة. لا ما غاديش، واخا عطيتيني اللي ما عرفت. واخا جوج ديور وطوموبيل والشيفور. ما عندي ما ندير به. ما تمشيش. لا لا. يعني متشبت بالارض ديالك. لا لا لا. تبارك الله. خصني نمشي نفلح بحال هكا، خصني نمشي نسرح شوية شوية. ما ذاك الطوموبيل والشيفور اش غادي دير ليا؟ الا قطعت هذاك الفرد ديال هذاك الطوموبيل فين غادي نوصل؟ يعني انت راضي بهاد البلاصة هادي؟ راضي بهاد البلاصة؟ راه مزيان هاد البلاصة. تبارك الله. والله دابا ما صراحة غاديش. الواحد كيجي ما كيسخاش، بحال دابا انا راه 10 ايام وانا كندور هنا في جبال الاطلس الكبير. صراحة ما سخيتش بهاد البلايص هادو كاع. لا لا مزيانه. مزيانه هاد البلاصة. رجع رجع. عرفت واحد المرة مشيت كنتسارى بحال الكنيف، عرفتي؟ شي الايامات ديال الشهر 6 هذيك ولا الشهر 7. مشيت من هنا، مشيت من هنا في الرجلين ديالي تاع زيري سري، عرفتي؟ ومشيت وطلعت في هذاك الجبل ديال هذاك اللي ديالو أغبالي وشرفون. كتعرف أغبالي وشرفون ولا لا؟ حدا أغبالة. تفوت أغبالة ليه؟ خنيفرة. لا ما توصلش خنيفرة. سيدي يحيى والسعد. لا من هالجيب، من هالجيب ماشي. لا ما عرفتش. تيزي نسي، ما كتعرفش ما عرفتش تيزي نسلي. ايوا تفوت تيزي نسلي. صافي عرفت تيزي. تيزي نسلي كاينه قبل من إملشيل. اييه، في الطريق ديال إملشيل. الطريق ديال إملشيل. قريب توصل أغبالة وكترجع من الأصل وتيجي نسلي. مشينا نحصد تما، حنا في 4. جيت تحصد؟ مشينا نحصد. مشينا في الرجيل ديالنا من هنا حتى لتيزي نسلي. ولكن واحد السيد تما، واحد الحاج كنقول لي حاج، عرفت هذيك الحاج راه قاصحة اخويا. بابا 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 بابا. تلاقيت معاه في ال centre ديال تيزي نيسيو، قال لك غادي تحصلوا معنا، قلت له واخا ونمشي معاه. تلاقينا مع واحد الراجل في الطريق وركب واحد الحمراء، قال لك واش قال لي فين غادي؟ قلت له مشينا مع هذا الحاج. اش قال لي؟ اش قال لي سمير؟ قال لي اللي قال لنا قال لي بس مشينا مع هذاك الحاج. مشيتي مع الحاج؟ مازال ما كنعرفوش الحجة، سيروا مع الحاج. والله كتباتوا عند البكرات في واحد الشمري. ايوا هذا كيخربق هذا مال هذا. ومشينا مول الحاج واخا تا وصلنا الدار. قال لي سيروا عند هذاك الكوري. دخلنا في الكوري، اش لقينا في الكوري؟ 4 البكرات اللي في الكوري. وهنا كاين الكوري فيه شي 20 متر واقيلا، النص ديال البكرات نص ديال الخدامين. جلسنا تما قريب العشاء، وجابنا واحد البريق ديال التاي وجوج خبزات ديال الخبز. ما كاين الزيت، ما كاين الزيت، ما كاين الجبيط، ما كاين الجبن، حتى الجبن ما كاينش. اش عمي الحاج؟ قال لك تعشاو تعشاو، باش نعسو باش نوضو فكري، راه في الدار الله بعيدة شوية باش تعزو خفاف. واخا عمي الحاج. شي شربي كاس، شي جوج، شي، ونعسنا حتى الصباح مع 3:30. الفجر. اوكي. مازال الفجر. مازال الفجر. كيدوق الباب طق طق. سي محمد، سي شنو كان عمي الحاج؟ واش بخير؟ هذا ضراجي في الدار بعيد. خرجنا، ما كتشوفني ما كنشوفك، كاين طلماني ظلام. فين غادي ندير زعما الحاج؟ قال لك سيروا مع هذاك الطريق انا جاية موراكو. واخا. مشينا شي ساعة ولا مازال ما جا، وخرجنا هذاك الطريق خصنا غابه ونعس تما على في 4، ونعس تما شي ربع ساعة ولا هكا. جا في البكله، رجع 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 ودوز علينا باش ما شفتو مشى. ونعسنا تما حتى 10 ولا 10:30. كان طلع الطريق وكان يهبط. ديك الساعة كنتو كديروا السرحه؟ لا كنحصد. كتحصد؟ كنحصد. سي محمد فينكم؟ كان طلع الطريق تالهي وكيهوس تالهي حتى نعسنا تما حتى 10:30، ورجعنا في الطريق ولقينا في قدام الباب. فينكم؟ حنا مشينا هاكا، انت عمي الحاج مشيتي هاكا، اش غادي نحصل؟ صافي اذا اش غادي تكملوا النهار اللي غنصنعو لك، ما غادي نحصل مع الحاج، ما غادي نشوف الوجه ديال الحاج. حتى دابا في السوق كنقول له شي واحد الله الحاج وكنهرب منه، ومشات بحال يا خويا. الحاج هرب منه حتى تعيا. رجع رجع. ما كاين فرماج، ما كاين كان ما كاين، وما كان غير جوج خبزات والبراد ديال. عرفتي الحاج بعدها ولا لا؟ لا.